برعاية ودعم من المملكة العربية السعودية، يأتي هذا اللقاء الأخوي التاريخي في رحاب المسجد الحرام بمكة المكرمة لإعلان السلام في أفغانستان، وذلك في سياق مؤتمر علماء أفغانستان وباكستان للسلام في أفغانستان تحت مظلة رابطة العالم الإسلامي، رابطة الشعوب الإسلامية وحاضنة الشعوب الإسلامية من علماء ومفكرين وشباب الأمة الإسلامية. إن السلام الأخوي بإيمانه الراسخ وعزيمته الصادقة وعهده المسؤول وفي رحاب القبلة الجامعة، حيث بركت النفحات الربانية وعظمة القدسية التي جعلت من هذه العزيمة ميثاقا غليظا ينهض به بعون الله تعالى هؤلاء